احنا في l'association بدينا من عام ناول، عملنا عام باش فهمنا la mission de l'association شنيا. ومن الحاجات اللي مشينا لهم، مشينا للمكاتب، مشينا للمكتب ومشينا حتى des associations تاع معاقين وحكايات كي هكا. العام السنة les actions اللي بديناها، بدينا بالمكتب. باهي، جينا قلنا le sport scolaire. من عمناول هو بدينا بالمكاتب هذايا، بدينا فما un terrain qu'on a aménagé في برج الصالحي، هيأنا وبدينا من غاديك. باهي، كي جيت نحكي مع مدير المدرسة وفما des statistiques صايرين، d'accord، اللي الشباب هذا اللي تو بليغ قال يتعاطاو في معناها حاجات حرابش ولا زطله، هذا c'est au niveau بتاع primaire. في وراء المكتب الناس تتعاطى في الامور هذه، d'accord. هذا راهو مش كلامي انا، كلام المسؤولين، d'accord. اش خممنا؟ قلنا انا لعبت ال sport scolaire، j'imagine انتم، انا اذا انا لعبت انتم خرجتوا قبلي انا، فهمت؟ عاد هنايا اذا نحبوا نربيو وليداتنا من la base، من غادي نبداو، ونبداو نوعيو الوليدات هذوما بالطريقة هذه، غادي فينا نجموا نبدلوا. هكا يظهر لي معناها يلزمنا نخمو مليح. راهو اليوم عملنا نحن خزينة matériel العباد وعطينا دبش نتاع قرايه وعطينا الاولانيين اللي باش يجي وعطيناهم هدايا. هذا علاش اليوم les supporters، كيما قلت البليغ، يلزم تكون فما فكرة في les actions اللي نعملوهم. حاجة باهيه les supporters كيما خرجنا نحن قبل ولاو les groupes supporters يخرجوا باش يعطيو كتب وكراتب، يعطيو حاجات هذايا. علاش supporters نحبوا نحسوه؟ نحن قلنا في عملنا عم صالح، راهو قلنا الامر هذا خطير باش يتطور. وهاو اليوم خلطنا في وسط ال parc نتاعنا. عمناول نثبت في séance من les séances جبدنا على الامر هذا، قلنا المحب يلزم يتاطر ويلزم يكون عليه هيئه. معناها l'époque اللي لعبت فيها كان دكتور شنيتير وسي عزين العجمي كانوا على ال comité de supporters وكانوا حتى اي كبر وتكون ولا يصير. اي voilà، انا شو انا ما نخليش وحده. اش نقول انا؟ اش نقول هوني؟ نقول les supporters اللي عاملين l'action هذه مش فاهمين علاش مشاو مدوا كراتب. اللي يمد كرتابه حاجة يعمل geste noble، لازم هو يكون واعي، راهو يكون مثل، راهو المحب لازم يكون مثل ي représente الفكر العام نتاع الجمعيه، d'accord. وهذا علاش نحن حبينا سي حمدي اليوم يلزم ترجي في حاجة ماسه بهيئة تكون منتخبه من الترجيات الكل وندعموا فيه سي حمدي على مشروع واضح، منهم مشروع les supporters، la comité، la commission de هذايا على شكون باش يشدها. apparemment بليغ كي مشينا déplacement حكينا في الموضوع هذايا وقلت له بليغ راهو شيء خطير هذا. نهار الجمعة من غدويك صارت الكارثه، فهمت؟ وهذا علاش نحن سميو لي انسان مسؤول نظيف، انسان بمخه، انسان معناها بعقله. معناها نحن en tant qu'association نجموا نتقربوا باش نقربوا العباد لبعضها، les groupes هذوما يندمجوا في هيئة واحدة ويتوحدوا، يوليوا مسؤولين وياخذوا على الواحد، وتو تشوف ترجع جمعيتنا، على خاطر الرجال موجودة والمال موجود والافكار موجودة وال discipline موجوده. معناها ما ثماش علاش اليوم باش ما نرجعوش، ترجع المهمة نتاعنا تعاود ترجع في الادارة نتاعنا، واللي نحن نحبوا نكونوا اسطى. هاني نقولها carrément وعلى ذمتي انا، على رقبتي انا، مش انتم، انا en tant que خليل برباش. اليوم الخلاف اللي ما بين سي سليم شيبوب وسي حمدي المدب وسي طارق ذياب واللي صار في التلفزيون راهو عنده تاثير على الجماهير نتاعنا. يلزمنا نحطوا اليد في اليد بالسيف، اللي يحب الترجي، وسي عزيز زهير وسي الهادي جيلاني وسي المنذر الزنادي، الناس الكل تلموا autour d'un président اللي موافقين عليه، اللي هو تو l'homme تاع المرحلة سي حمدي المدب. هذا واضح. اذا تحب انت الدار نتاعك تكون منظمه، يلزم اللي يسيروا في الدار يكونوا متفاهمين باش ما تخليش الانشقاقات. كما قال لك سي محرز، علاش ما عندناش هيئه؟ هي نحطوا le plus tôt يكون عندنا un bureau نمشيو الكل من غير ما تحل باش نمشيو نفوتيو على رئيس برك وراه الناس الكل. هذا اهم حاجة قبل ما باش تمشي. دقيقة دقيقة دقيقه. نحن من 2011 ما عاد اليوم اخر assemblée كانت. انتخابية ولات تقييميه ووخرناها الانتخابيه، d'accord. اليوم نحن نطلب بكل لطف بالهيئة نتاعنا، راهو الامر هذا مش مع واحد في supporter وباش نعطيه ونعاقبه ما عادش يجي، لا. اليوم le message اللي متعدي، فما انشقاق في وسط الجمعيه، نقولوه بصراحه، فما انشقاق. اليوم الانشقاق هذايا جاي من الفوق. اليوم يلزم العباد اللي تسير في الجمعيه، هاو الكلام اللي كنا نحكيو فيه نحن، هاو يرجع لهوني، تنظم الفوق تو كل شيء يتنظم. هاللي supporters اللي ما نعرفش قاعدين ياخذوا في الفلوس واللي يكسروا كما قال لي بليغ وحكايات كي هكايا، فما امور تتنحى automatiquement، تتنحى، خاطر هذا اللي صار في عقر ال parc نتاعنا حتى حد ما يرضى به، حتى حد ما يرضى به. حبيت نختم باش نذكر، d'accord، هي فكرة l'association des anciens علاش جات؟ باش نحيو كلمة الاقصاء، toutes disciplines confondues. انا كوارجي international junior espoir senior، ولد الترجي، نفهم في الكوره، متكون عندي B.CAF، مش متخصص في التمارين، mais على الغرام وعلى المبدا، على خاطر ال carrière اللي عملتها قلت وما باش واحد يتكلم على الكورة يكون عنده التكوين. التكوين مهم باش واحد ينجم، خاطر ça veut pas dire تنجم تكون ملاعبي ما تنجمش، تنجم تكون، voilà. هذا مفهوم. عاد عملية الاقصائية هي كانت هي شعارنا، شعار l'association، لا اقصاء. فهمت عم صالح؟ لا اقصاء. ونحن اللي يقول نحن نحبوا نقصي لا لا، خاطر لون الترجي بصدق نحكي فيه، كي كنت نلبس المريول الاحمر والاصفر كانت حاجة قويه، حاجة قويه، نحس حاجة يكون عادي تلبس المريول ولي حاجة اخرى. هذا هو اللي نحسوه الكلنا، مش انا ندعي به، الكلنا نحسوا فيه. معناها هذا ال principe الاولاني، المبدا الاولاني، الاقصاء لا. تو كان نعاودوا نرجعوا عام التالي، je dis bien عام التالي، عام التالي جبدنا le débat نتاع ال basket، وكنت انا عندي قناعة شخصيه، قناعة شخصيه، اللي ال basket من les sections اللي عندنا section قوية وفيها كفاءات، وبتكبير قلب نجموا حتى اذا فما خلافات في la période نجموا نلموهم، وهذوما حاجات صاروا قديمه، واذا فما غلطات باش نقيموا ونصلحوا ونبنيوا على جديد. ومن وقتها حبيت نحلوا، من l'Espérance تلعب من العملية حبينا نحلوا le débat، وكنت عندي قناعة اللي النية ما كانتش صادقه. النية باش اليوم يخرج فيديو، ياخذ قرار اللي بس هكا وهكا وهكا من غير ما يشاور. وقت نحن حليناه نحن débat الاولاني، كان نجبدوا les vidéos ونعاودوا وتشوف بحضوركم، وكنت حريص وحارس من اللي انا كي يجي واحد من عائلتي يحب يلعب basket نقول له بابا ما عنديش نلعب basket، حاجة تقلق. نحبه يلعب في l'Espérance، انا نحب ولدي، انا غالب، هذيك هي، انا je suis comme ça، نحب كنا نحبوا نلعبوا في جمعيتنا. عاد اليوم كي بدينا شفت علاش خلطنا له توا هذا، كان حلينا débat وكنا صادقين وقربنا الناس، وقبلها سي رشيد، سي محرز، شيخاوي، سي بورقيبه، سي كمال مقني، سي مصطفى بوشناق، سي البدوي، سي كرابي اللي جاب، سي رشيد قسنطيني، سي بن سعيد، نساء ورجال. كان حلينا débat من الاول رانا خذينا la bonne décision ورانا مشينا في الثنية الصحيحه. وهذاك اليوم علاش نحن l'association تقدت، كما قال سي رشيد، ماهيش فلوس، c'est افكار، c'est افكار. نحن عندنا نحن la carrière، كل واحد عنده carrière وكل واحد عنده تاريخ، وكل واحد باش كما قال كل واحد باش ينجم يعطي من شيرته، وهذه هي قوتنا، هذه هي قوتنا. ونحن بصدق لا نهز في قفة ولا وفضل من عند ربي، لان حاشي بحتى حد. صادق مع سي حمدي، نقول له راك انت بونا ولم الناس الكل قبل ما تهرب الامور من ايدينا، راهو فما des signes خايبين، d'accord، ما نخليوش كشقوق باش الناس تدخل لنا، باش لازم نكونوا مرصوصين باللمان العائله، بال débat، بال discussion. كي لما انا جي متيقن 100% كان لما الجماعة اللي يفهموا في ال basket، خاطر ما نفهمش في ال basket انا، اما انا عندي قناعة بالحكايات، بدي واحد تلقى الحل ونلقاو الحل، وباش نقدوا اجيال واجيال اللي باش تهز تيتروات وباش تهز بذكاء ونصرفوا اقل. انا متيقن باش تصرفوا اقل. بالكفاءات هذوما. مش d'accord فلوس لازمين هذيك، اما بالكفاءات، بالتكوين، بالوليدات. معناها عندنا كبار وقال كبار وصغار، مرتضى اللي نجم بالصحة باش يعمل، بالافكار هكا، بال encadrement هكا، باش نعمو نعاودوا نرجع. والله متيقن انا هذا، يا خاطر المكشخين يتولد يحب Espérance. انت عندك قاعدة كبيره، انا avantage هذا يحل لابس. معناها هذا باش حبيت انا نقول لك، رانا طلبناه سي حمدي وطلبنا المرة الاولى وطلبنا الثانيه، mais عندنا limite. نحن نحترموا كبارنا. ما تنجمش اذا بعثت له الاولاني، الثاني، الثالث، يا ودي نحبوا نقابلوا، نحبوا واحد، ما عادش تمشي اكثر من هكا يا عم صالح. نحن نحترموا سي حمدي، هو اللي شدد الجمعيه، القرارات باش تاخذها نتحملوها معاه. mais اليوم للتاريخ باش ما نقول جاو نحن قالوا لي عباد علاش. لا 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 لا، مش تربيتي انا، ما عرفتش نسب العباد وما نعرفش نضرب. شنو ما فما حدود عندي تربيت عليها ما نعديهاش. بلطف طلبناه، بكل احترام طلبناه، اللي اليوم نحن نطلبوا باش نقابلوه. و la proposition اللي انا راني قلتها له في بيرو، اليوم في البيرو كي يكون عندنا كريسي اللي مش انا نكون فيه، لا لا لا، انا صغير، انا قديته باش نمشي ها باش نمشي على روحي. اللي عندها كبار الجمعية هذه، انا فما كبار خير مني ويفهموا خير مني، اللي نجم غاديك بصدق، باخلاق، بتربيه، بكفاءه، اللي باش يعطي راي نعطيه راي. هكا هو هذا اش طالبين، نعطيه راي، هكا هو.